جمت صبحا ودهت سبحا ملأت أرض الهيجا ضحا. لا تأسفن على الدنيا وما فيها، فالموت لا شك يفنينا ويفنيها، ومن يكن همه الدنيا ليجمعها فسوف يوما على رغم يخليها. لا تشبع النفس من دنيا تجمعها، وبلغة من قوام العيش تكفيها. اعمل لدار البقاء رضوان خازنها، الجار أحمد والرحمن بانيها. أرض لها ذهب والمسك طيلتها، والزعفران حشيش نابت فيها. أنهارها لبن محض ومن عسل، والخمر يجري رحيقا في مجاريها. والطير تجري على الأغصان عاكفة، تسبح الله جهرا في مغانيها. من يشتري قبة في العدن غالية في ظل طوبى رفيعات مبانيها؟ من يشتري الدار في الفردوس يعمرها بركعة في ظلام الليل يخفيها؟ أو سد جوعة مسكين بشبعته في يوم مسغبة عم الغلا فيها؟ النفس تطمع في الدنيا وقد علمت أن السلامة منها ترك ما فيها. والله لو قنعت نفسي بما رزقت من المعيشة إلا كان يكفيها. لو أن في صخرة صماء ململمة في البحر راسية ملس نواحيها، رزقا لعبد براها الله لانفلقت حتى تؤدي إليه كل ما فيها. أو كان فوق طباق السبع مسلكها، لسهل الله في المرقى مراقيها. حتى ينال الذي في اللوح خط له، فإن أتته وإلا سوف يأتيها. أموالنا لذوي الميراث نجمعها، ودارنا لخراب البوم نبنيها. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها، إلا التي كان قبل الموت يبنيها. فمن بناها بخير طاب مسكنه، ومن بناها بشر خاب بانيها. وهذه الدار لا تغررك زهرتها، فعن قريب ترى معجبك ذاويها. فاربأ بنفسك لا يخدعك لامعها، من الزخارف واحذر من دواهيها. قداعة لم تدم يوما على أحد، ولا استقرت على حال لياليها. فاغرس أصول التقى ما دمت مقتدرا، واعلم بأنك بعد الموت لاقيها. هجمت صبحا ودهت سبحا ملأت أرض الهيجا ضحا. سرها لم تعط أبدا، وسنابكها توحى.